اصعب خدمة هي هذه، وتقدر تكمل من جيبك الا ما رضيتيش معاها البال، وهي تطيح في شي دار قديمة وما تكونش ضارب الحساب للكميه ديال التراب اللي غادي تطيح فيها. بحال هادشي اللي غتشوف معنا في هذا الفيديو، الخيال العلمي ديال ال charge. المشكل الوحيد اللي كطيح فيه وهو هادشي ديال الترياب، بوطاجيات غلاط بزاف، الحيوطه مشارجين، surtout الا كنت غتهبط داكشي مع الدروج غيطلع لك بغسيل الفندق. الاكثرية الا ما كنتيش ضارب ليه الحساب، ميزانية غادي يتزاد عليك. وهذا الشيء وقع لينا شحال من مرة، يعني ديك الكمية ديال التراب اللي غادي تخرج منها ما كتكونش متوقعها. اول مرة كتجي تشوف الخدمة كتكون مطلمس، ما فاهم والو، كتدور عينيك وهكا ما كتسوق لهذيك الكمية ديال التراب، ما كتسرح معاك القضية حتى كتدخل وسط المعركة ديال الترياب. بحال هادي لاش دابا هاد ال charge كله؟ دابا هذا لاش؟ لا الصراحة هاد ال charge كامل لاش؟ الصراحة العذاب في هاد الشيء هذا، هادشي ديال التهراس القديم، تماره والعذاب فيه بزاف اكثر من القياس، لا في تهراسو لا في هبوطو. شحال ديال التربان كتكون هازه ديك الدار، ما عرفتش علاش كانوا كيخدموا بهاد الطريقة، بحال هكا كيشارجيو بزاف، ما عرفتش. بحال هاد البلاكار دابا شوف هاد الطبلة ديالو شحال مشارجين فيها لتحت، وحتى هذيك اللي هرسناها من الفوق شو البلاصة ديال ال charge ديالها شحال كتبان فيها، شو تقريبا واحد 20 سنتيم ديال ال caillasse ما بين ال caillasse والفورمه. كانوا كيشارجيو بزاف، الخدمة عندهم ديما كتمشارجي. شوف هادي دابا عا فورمه شحال مشارجينها في هاد البلاصة هادي دابا عا فورمه فيها تقريبا شي 10 سنتيم ديال ال charge، من غير ديك الداره التحتانيه اللي كاينه لتحت حتى هي مشارجين فيها شي 10 سنتيم، هي 20 سنتيم تقريبا اللي دايرين في هاد الداله التحتانيه ديال هاد البلاكار هذا. شوف هاد الدار شحال هازه ديال الثقل. شوف دابا ديك la trace ديال هذاك ال potager قداش كيبان، شوف شحال كان مشارجي. وشوف هادي هي شحال حيدنا من لتحت ديال التراب، راه تقريبا واحد جاي الفاياج ديال الكاميو اللي حيدناه كاع ما حسينا بيه كاع.